ايوه صعب عليا، ايوه زعلت لاني مديك كل حاجة وانت مش سائل، زعلت لاني مغرقك ومكبرك ومهنيك وانت برضو مصر تعيش نفس العيشة وكأني مش موجود. فانا سبتك شوية تجرب لحظة من غيري، شوف هيعملوا فيك ايه. جرب تعيش كده وكأننا مش معاك، جرب طعم الجحيم عشان تكرهه، عشان تجيلي جري بعد كده، وعشان لما تمسك فيا ما تسيبنيش تاني. فحبيبي تحول وعبر، زعل. ربنا اللي خلق الكون ده كله بيستنى الدقايق اللي تروق نفسك وتفضيها عشان تحكي معاه. بيستناك وانت داخل القداس، بيستناك وانت بتفتح الانجيل، بيستناك تقفل على بابك وتقول له هقعد معاك. بيستناها. العريس العاشق هو الله. تصوروا، الله له المجد عريس عاشق. حاجة مخجلة لينا. ايه اللي احنا فيه ده؟ على ايه يعني الخيبة اللي احنا فيها دي؟ انما هو ده ربنا، مش الله محبة؟ بيبقى مستنيها، واحنا نقعد نتقل بقى بالساعات، ويمكن نفتح التلفزيون، ويمكن نقعد ناكل وندب ننام، ويمكن نقعد نحكي على التليفون بالساعات، وهو قاعد كده مستني نركز. افتحي لي يا اختي، يا حبيبتي، يا كاملتي، يا حمام، ويقعد يدلع اليوم كله دلع. تلاقي بركات، وتلاقي ستر، وتلاقي عطايا، وتلاقي حب، وتلاقي خير، والمقابل ننام. وبعدين ربنا يبتدي بقى كأنه بيشكي، يعني أنا غرقت ندى، غرقت مطر، يعني أنا واقف على الباب بقالي كتير، يعني أنا اتبليت من كتر الوقف. العريس فين وأنا فين؟ هو عمال يحب فيا ويعاكس فيا ويلاغي فيا ويحايل، وأنا في ملك تاني، يا ريته ملك ده، أنا في جحيم. أنا عايش مع نفسي في هوسة ودوامة لا ليها طعم ولا ليها ريحة، وحاجة تقرف. هو ده الفتور يعني أنا منفصل خالص عن اللي هو بيتكلم فيه. تقول له قال ايه؟ خلعت ثوبي كيف ألبسه. يا شيخ روحي وانت كنت تستاهلي حتى يخبط لك على باب. انما هي بتدور على الراحة. خدتوا بالكم الفكرة؟ انا اصلي تعبان، واللي اتطلب ده ايه؟ اصل انا مش هقدر البس هدومي، انا مش مستعني اجي على نفسي، مش مفيش يعني طاقة ونفس. لسه هقوم اصلي وامسك الاجبية، لسه هقوم اسبح، لسه هفتح الانجيل بقى واغسل وشي عشان اركز. خلاص بقى بكرة بقى. واللي قاعد ملطوع ده ايه؟ طيب هي مش حاسة بالنار اللي في قلبه، هو واقف على الباب في نار في قلبه فعلا. يا عيني عليك يا رب. وانت ماشي في الدنيا كده تلاقي مليارات من البشر بيستعفون، مش عاوزين النهاردة، مش عاوزين ايه؟ مش عاوزين سما، مش عاوزين حب، مش عاوزين امان، مش عاوزين رحمة، مش عاوزين فرح. وانا بديكوا حاجة وحشة؟ ده انا بديكوا نفسي، ده انا بديكوا الابدية. لا مش عاوزين، روح شوف حد تاني. فاتكبس يا حرام. وربنا بيتكبس كل يوم. ربنا بيبقى يعني على وشك يجبرك تقعد معاه عشان مصلحتك، فبيدخل ايده على قلبك فاضل خلاص يقول لك افتح غصب، وبعدين ما يقدرش. عارفين ليه ما يقدرش؟ احتراما لحريتك، من اجل الحب برضه، من اجل محبته المثالية. افتح من ما تفتح، لكن دخل ايده عشان يقول لك صدقني عاوز افتحه بالعافية عشان تدوق اللي انا بديهولك. عاوزك تعرف قد ايه بحبك، عاوزك تتمتع بالسما وانت على الارض. انما ما كملهاش، دخل ايده من الشباك عشان يفتح، ويقدر يفتح. وبعدين ايه؟ المر اللي في ايديه غرق المقبض بس، كعلامة انه انا كنت هنا وكنت بحاول ادخل بكل الطرق. وبعدين سحب ايده تاني، اللي بيسموها زيارة نعمة. يعني النعمة زارتك كده، فجأة لقيت تعزيات في قلبك، فجأة لقيت شحنة حب كده. ايوه ما هو ربنا عمال يزق فينا. فجأة لقيت كلمة خبطتك فوقتك، فجأة لقيت واحد بيحبك بدون على الماشي كده، بيحبك حب نقي من ربنا.
فجأة لقيت نعمة وبركة واستجابة لحاجة انت ما تتوقعهاش. ما هو دي الايد اللي بتدخل تخترق الحدود عشان تقول لك افتح بقى. فتحت لحبيبي لكن حبيبي تحول وعبر. الله، احنا فينا مش زعل ولا ايه؟ ساعات ربنا يعمل كده. يعمل ايه بقى؟ ياخد على خاطر، روحوا قولوا له انا اسف وانا خجلانه من روحي وانا ما استاهلش اللي انت بتعمله معايا، بس انا برضو بحبك، انا مريضه حبا، بحبك يا رب رغم كل اللي بعمله، بحبك مع اني بغلط، بحبك يا رب مع اني فاتر وبارد، وكتير من صلواتي ملهاش معنى، وكتير ما بنام وانا ناس انك قاعد جنب السرير كنت مستني اقعد جنبك وبحكي. بحبك يا رب وانا عنيد وكسلان، لكن برضو انا بحبك.